هما هادو الخوت. ولكن الخوت المشكل ديال هادو كاين فيه ال copie بزاف منتشر في المغرب. داكشي علاش خيل انيق بفضل الله سبحانه وتعالى، يعني انا كنت déjà درت عليهم واحد الفيديو، ولكن طلبوني الناس قالوا لي كنمشيو اخي عبد الرزاق باش ناخذوا هاد les déodorants، كنلقاو يعني الاثمنه متفارقه وال copie داير في السوق. داكشي علاش بفضل الله سبحانه وتعالى وفرتهم لكم الخوت هاد العام، وغادي تاخذوا ان شاء الله هاد العام ال original، وغادي تهناو من رائحة العرق بصفة عامة، ما يبقاش فيك ريحه العرق. كتستعمل هاد ال déodorant ما كيخليك لا اثار في الحوايج، ما فيه لا ما كيحبس المسامات. المهم بزاف ديال المميزات في هاد les sticks ديال ال Old Spice. هادي افضل واروع les sticks في المغرب وفي العالم بصفة عامة. هادو في ميريكان دايرين boom، هادو في اوروبا من يعني الاوائل اللي كيستعملوا بزاف ديال الناس والشباب والرجال، وما عندهم حتى شي تاثير على الصحة. كتستعملهم وانت مرتاح اخي الانيق. مهم راه كما قلت لكم قدرنا نوفروهم بفضل الله سبحانه وتعالى، وفيهم واحد الرائحة زوينة. 48 ساعة خدم، تحرك، لعب الرياضة، رائحة العرق غادي تقضي عليها بصفة عامة. المهم الخوت كما قلت لكم هاد les sticks راه متوفرين عندنا، واللي بغاهم يتواصل معنا على 06 68 64 36 34. توصيل لجميع المدن حتى كتوصلك la commande اخي الانيق عاد كتخلص. المهم الخوت حنا هدفنا هو تبقى نقي، حيت ماشي البارفان هو اللي غادي يقضيك على هاد الرائحة ديال الابط، ولكن باش تقول لي غادي نمشي ندير شي déodorant اللي غادي يخلي لك اثار جانبيه، راه يعني خصك صحتك هي الاولى، قدام الصحة ديالك لا تساوي اشياء اخرى. المهم راكم عارفين الخوت هاد les déodorants راه ما شاء الله، هاد les déodorants غادي تهناو من هاد المشكل، كي شباب كي رجال. ودابا ان شاء الله تستعملوهم وردوا عليا الخبار. وما تنساش اخي الانيق partager هذا الفيديو مع صحابك ومع العشران ديالك ومع الاباء ديالك ومع خوتك لكي يستفيدوا جميعا. دير واحد like لهذا الفيديو، خلي تعليق زوين، الله يرحم الوالدين. وشكرا لكم الخوت، حنا هي الخوت، ويعني الحاجة اللي ضرب الانسان ما عندنا ما نديرو بها، والحاجة حنا بغينا نبينوك في صوره احسن وتبان ناضي كناضي. دمتم في امان الله وحفظه.